ها روحي ثم برك وشوفي، روحي ثم. السلام عليكم، انا زدت جبت لكم صواري اليوم جديد، هاي فيها les couleurs. او طالو تاعها جاي، جاي طالو تاعها منور. هاهم les couleurs تاعها، اعطيها من هي، اعطيها من تما من الطاجيره، دوك يعطيكم من تما. راني جبت لكم ثاني صندله في الروج، جبتها لكم على جال البنات les soutenues يلبسوها مع les tenues تاعهم تاع la soutenance. هاي كيفاه جاية الصندله هذه الحمراء، جبتها للبنات اللي رايحين يسوتنيو. عاد دخلت لكم الموديل هذا ثاني، ان شاء الله تعجبكم السلعة ان شاء الله، رانا نجيب لكم فيها ويعجبكم les prix ان شاء الله. هام les couleurs تاع هذه، هاي هام les couleurs، هام les couleurs تاعهم. هذا الموديل زيد جبت لكم جديد، هام les couleurs تاعهم، هام les couleurs راهم. حلي هذوك، حلي نحطهم لي لهنا، نزيد نوري لهم السلعة ان شاء الله تعجبهم، سلعه تاع مصر ان شاء الله. ها وليكم اش جبت لكم اليوم، هذه سلعه تاع مصر. ها هي، نزيد نحط هذوك اللي من هي. ها هي هذه راهي السلعة تاع مصر، هي تلبسوها توليو مصروه. هاي حل من هي، حل من هي، قدم لي شوية، قدم لي تما. هاي les prix ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش في les prix، ما نحكي لكمش. هذه سلعه تاع مصر، البنات راهم شيطوني يجيبونا les modèles les couleurs les. هاني جبت لكم ان شاء الله اليوم سلعه كنت وقت فات نخدم فيها وليت حبستها، راني زدت رجعت ليها. البنات العرايس البابيشات يحوسوا يبهيو رواحهم، انا جبنا لهم. هذه سلعه تاع مصر، ان شاء الله يا البنات تعجبكم. راني جبت لكم les modèles باهيين باهيين اليوم في الشباب. هاي روبه باهيه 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 تاع مصر هذه، و les prix ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش، ما نحكي لكمش. هاي هذيك، هاي هذه مش طويلة، طويلة تاعها مازال ما دخلتليش، دخلت لي هاي ليك salopette. هاي كيفاه جاية، ماهيش هذه، هذه طويلة مازال ما دخلتش، واحد السمانه تزيد تدخل لي فالطويله، هي salopette تاعها. ها نتوما كي تشوفوها هكذا تبين لكم باللي روبه طويلة، هي لا. هاي salopette، هاي ليك ثاني روبه، ها هي هذه روبه، ها هي كيفاه جاية طويلة. هذه ثاني هاي ليك كيفاه جاية. ان شاء الله تعجبكم سلعتنا، ان شاء الله، ان شاء الله تعجبكم. انا الشيء اللي راهم يديمونديو les clients اللي رانا نجيبو لهم، ما نجيبوش على قسطونا، نجيبو على حساب الناس واش راهم يدومونديو. هذه بيستي والشورت تاعها، هذه une robe، هذه jean salopette jean. هذه style nuisette، هاي طويلة، ان شاء الله تجيو لهنا تعجبكم وخلاص. هاهي هذه السلعة هذه كاملة دخلتها لكم اليوم، ودوك ان شاء الله نحط لكم les prix ونحط لكم التصاور تاعها تزيدوا تفرجوا فيها مليح ان شاء الله تعجبكم. راكم على بالكم شنو هي nuisette اليوم، راهي ما دخلتليش ال nuisette اللي جبتها والبارح خلصت لي، ما دخلتليش الله غالب. جبنا السلعة هذه جبنا لكم جديد، mais ان شاء الله بربي ان شاء الله بالحد ان شاء الله ولا اثنين تدخل لكم nuisette اللي وريتها لكم اللي طلقتها والبارحتين خلصت لي الله غالب. parce que واحد الناس على اليوم على nuisette قلت لهم اليوم السبت تدخل، mais الله غالب ما كفاناش الوقت، زدنا جبنا السلعة اخرى. هاي السلام عليكم، ان شاء الله تعجبكم وبالربح عليكم وعلينا. هاي.